السلام عليكم. وصفتنا لليوم رح تكون حلا التمر المحشي بثلاث حشوات مختلفة نوعا ما، بس أكيد بتدخل بمكونات الحشوة عناصر علاجية ووقائية. يقدم بشهر رمضان على الإفطار أو على السحور أو في أي وقت، باعتبار التمر مغذي لأنه بيحتوي على عدد كبير من الفيتامينات. وأول حشوة رح تكون بزبدة الفول السوداني. عندي هون كوب ونص من الفستق، ما يعادل 230 جرام. رح أطحنه بالخلاط الكهربائي أو بمحضرة الطعام لحتى يصير عندي ناعم كتير. ضيف عليه معلقتين كبار من زيت السمسم، وفيكن تستبدلوه بزيت نباتي، وكمل طحن الفستق. تقريبا أخذ وقت معي 5 دقايق لحتى تحول الفستق لزبدة، وصارت الزبدة بهذا القوام. راح قيم الزبدة على جنب وبلش بالحشوة التانية. عندي 3 معالق كبيرة من حبة البركة المطحونة ناعم، و4 معالق كبيرة طحينة. راح أخلطهم مع بعض كتير منيح، وعن جد تعتبر هي الحشوة علاجية ومغذية وبتقوي جهاز المناعة. ولو كل يوم أخدنا حبة وحدة من التمر مع هاي الحشوة. والحشوة الثالثة راح تكون كريمة مع جوز الهند. عندي مغلف من الكريمة البودرة مع نص كوب حليب بارد. راح أخفق الكريمة باستخدام الخفاقة الكهربائية لحتى تتقل ويتضاعف حجمها. بعدين راح أضيف عليها 6 معالق كبيرة من جوز الهند، وبالأخير راح أخلط جوز الهند مع الكريمة المخفوقة بهذا الشكل. عندي كيلو من التمر حبة كبيرة. راح أفتح التمرات بشكل طولي حتى أشيل منها البذرة وأقدر أحشيها. وهون عبيت كل الحشوات بكيس التزيين حتى أقدر بكل سهولة أحشي التمرات. وباستخدام كيس التزيين راح أعبي التمرات بكل الحشوات. ببدأ بحشوة الكريمة وجوز الهند، وبعدها زبدة الفول السوداني، وبالأخير حبة البركة. وبآخر مرحلة رح زين التمرات بفرماسيلا بيضة وملونة وبسكوت مطحون، وكمان فيكن تزينون بأي نوع من المكسرات موجودة عندكن. رح خلص كل الكمية وبكونوا جاهزين للتقديم، أو إذا بدكن تخلوهم مناسبين للضيافة فيكن تستخدموا قوالب ورقية مثل هذا القالب. رح يطلع شكلهم مرتب أكتر وظريف. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. شاركوني التجربة واعطوني رأيكم بهاي الحشوات اللي استخدمتها، وإذا في عندكم أي أفكار جديدة خبروني عنها بتعليق. ولا تنسوا تدعموني بإعجاب ومشاركة الفيديو، أو إذا لسه ما اشتركتوا لو سمحتوا اشتركوا وفعلوا زر التنبيهات حتى تصلكم كل الفيديوهات الجديدة. وشكرا لكم لمتابعة الفيديو للأخير.